متضايق ومش متضايق، متضايق من هالظروف اللي عم تمر علينا. لك نحن عيلة كل ظروفها بتقول إنه لازم نعيش مرتاحين. هيه بس يبدو إنها ما بتكمل مع حدا. هلا طالما النهاية على خير بنقول الحمد لله، بس دخيلك شوف لنا شغلة هالحرامي، يعني الرعبة لحالها بتكفي. لا لا تخافي، لا تخافي، ما في شيء بخوف، لا تخافي إن شاء الله.